السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. قلنا غنديرو واحد البونيس نشوفو كيفاش نديرو الايميت ديال الايفنتس. فاحنا سبق وشفنا يعني كيفاش كنصيفطو يعني دي بارامتر، كيفاش كنصيفط دي بارامتر من البارون اللي هو الديف بارون لاخر. كيف درنا هنايا شفنا كيفاش كنصيفطو دي بارامتر من البارون اللي هي الاب الكومبوننت اللي هو تشايلد اللي هو الفيس اللي كيستقبلها هنا وكيافيشيها هنايا. فدابا غادي نشوفو العكس، كيفاش انني انا نصيفط من التشايلد يعني من الفيس يعني من الكومبوننت للديف بارون هي هادي. فغادي نخليه، غادي نحيد هذا ما عندي ما ندير به، نخلي داك التمبليتس، نخلي الكومبوننت، غادي نحيد هادي وغادي نخلي هادشي هكدا هنايا. بالنسبة لهاد الميساج غادي نخويه هنا هنايا. بالنسبة لهاد الكومبوننتس فهنايا غادي نحيد هذا، ندير مثلا هنايا فيد وغادي نزيد هنايا الفاريابل وحدة أخرى نسميها نيم، ونفس الشي بالنسبة لهنايا غنزيدو هاد الفاريابل نيم ونخليوها فيد. وهنايا الفوق غادي نخليو داك الكومبوننتس. بالنسبة للتمبليتس فما غنافيشيش فيها الميساج، غنزيد فيها واحد الانبوت مع البوطون. فبالنسبة للانبوت غنجي نزغي من هنا، ربما هنا عندي شي انبوت، نزيد الانبوت هادي إلى هنايا. فهاد الانبوت هادي غادي تكون مرتبطة يعني بالميساج، فالميساج ماشي ديال البارون ديال الاب وإنما ديال التمبليتس ديال الكومبوننتس اللي هو هاد الميساج هذا. بالنسبة لهاد البروب هادي حتى هي نحيدوها، تكون مرتبطة بهاد الميساج كيف قلنا. ونقدرو نزيدو فين هو، نزيدو شي وحدة أخرى اللي تكون مرتبطة بالنيم. غادي نجي هنا في الموديل غندير نيم. دابا عندي أنا هنايا هاد جوج ديال الانبوتس، وغنزيد واحد البوطون عاود واحد أخر. نديرو البوطون بهاد الطريقة، غادي نجي هنا نعطيه واحد الكلاس بتا ان برايمري، نعطيو هنايا فاليدي. فهنا بالنسبة للبوطون فاش نكليكي عليه فغادي تنفذ واحد الفونكسيون. هاد الفونكسيون فين غادي تكون؟ غادي تكون داخل الكومبوننت هنايا. فانا مازال دابا راني خدام في التمبليت اللي هي التمبليت هادي اللي هنايا. في التمبليت عندها علاقة بهاد الكومبوننت، فانا ما خدامش هنا. فدابا هنايا قلنا غنزيدو واحد البوطون ات كليك يعني ولا اون كليك، وغنعطي السمية ديال الفونكسيون غنسميها سند داتا. وممكن انك تاكزيكوتيها ولا ما تاكزيكوتيهاش، يعني ماشي اشكال، ما غادي تغير حتى شي حاجه. بالنسبه للفونكسيون فغنجي لهنا وغنزيدها. فعندي هنا الداتا اللي هي فانكشن، هنايا غادي نجيو نزيد الميثودز. الميثودز كيف قلنا من قبل اللي حتى هما اوبجي اللي كيكونوا فيه لي ميثود اللي غادي نخدم بيهم. فغادي نحيد هادشي. فبالنسبة للميثود اللي قلنا زدنا اللي هي هاد سند داتا هادي، غادي نجي غنزيدها هنايا. هاد سند داتا هادي بغيت انا فاش نكليكي عليها، فبغيت انا النيم اللي عندي هنايا والميساج فبغيتهم يمشيو يعني للبارون، يمشيو للوبجيكت اللي هو فام ويتافيشاو يعني داخل هاد يعني داخل الديف اللي هي البارون، يعني يخرجوا من هنا ويتافيشيو هنايا، يعني ما يبقاوش خاصين غير يعني غير بالكومبوننت. فغادي نحيد هاد البيبغاين هاديك.
فنتمنى تكون راك شاد معايا الخط، حيت هادشي راه شويه يعني دابا بينا كنافونسيو. كاين ماشي مشكل الا فهمتي غير لو كومبونونت راك فهمتي كلشي. دابا قلنا بانه بغينا حنايا فاش نكليكي على البوطون هنا نصيفط انا هاد الميساج وهاد النيم، ولهاد الغرض هذا حنا غنصيفطو قلنا للبارون. دابا غنديرو العكس في المره الاولى بالبروب، صيفطنا قلنا من البارون للفيس اللي هو الكومبوننت. دابا قلنا غنديرو العكس، غادي نصيفطو من الفيس للبارون باش يافيشيهم هو هنايا. الا جينا هنايا درنا هنايا افيشينا لي ميساج، فغيافيشي لي فقط النال، حيت انا عندي ديجا يعني ميساج فيد. شوف دابا الميساج فيد، نديرو مثلا هنا فروم، هنايا النيم. إلا جينا دابا اكزيكوتينا نشوفو هاد ايميج شنو فيها، نديرو هنا ايميت كونطري، فعندي هلو فروم الفيد حيت مكاين والو. غنزيد شي شويه ديال الضو حيت بانلي بحال هادشي ناقص الضو. فهلو، وهنايا راني نسيت مزدتش النيم، زيدني راني زدت النيم. إلا درنا اكتيليزي فما غيعطينا والو، فروم كدا شي. فحتى نبدا ندخل انا هنا ما غتافيشا والو. علاش ما غيتافيشا والو؟ حيت قلنا بانه راه مربوطين مع لي فاريابل اللي كاينين هنا في الكومبوننت، ماشي مع اللي كاينين هنايا في لوبجي ديالنا. فدابا قلنا باش نصيفط غادي نخدم بهاد الفونكسيون هادي. فهاد الفونكسيون شنو غدير؟ غتصيفط واحد ليفينمون، يعني واحد ليفينمون اللي غتصيفطو. فكنصيفطو بهاد الطريقه، كنقول this.emit. شنو emit؟ يعني انا صيفطت واحد ليفينمون ولا واحد لي بارامتر اللي خصني نستقبلهم، يعني اللي نستقبلهم داك الديف بارون. فكنعطي السميه ديالو، مثلا نسميه ميساج، وغنعطي هنايا لي بارامتر اللي غنصيفط. فكنصيفط this.message، وكنصيفط ايضا this.name. فانا كنصيفط داك لا فالور اللي غتدخل في الميساج ولا فالور اللي غتدخل في النيم. دابا انا صيفطتهم، خصني فكيف قلنا دابا صيفطنا ليفينمون، فهذا راه كيتعتبر ايفنت. فخصني نخدم ب في اون كيما كنخدمو في في اون كليك. فخصني نريكوبيري ليفينمون، كنقول هكدا في تيري اون، وهنا كنحدد السميه ديالو. فشنو هو السميه ديالو؟ سميتو ميساج. الا جيت لهنا غنقول اون ميساج اللي هو السميه ديال ليفينمون، وكنفذ غنزيدو واحد الفونكسيون اللي بها غادي نريكوبيري الميساج. هاد الفونكسيون هادي غيكون فيها لي بارامتر اللي هما النيم ولا الميساج اللي هما هادو اللي صيفطناهم هنايا. غادي نجي لهنا مور داتا، وغادي نزيد الميثودز داخل هاد الميثودز هادو. غادي نحدد الفونكسيون اللي قلنا اللي هي get message. فغنديكلاري الفونكسيون اللي هي get message كيف قلنا اللي فيها لي بارامتر اللي جاوني. هاد لي بارامتر فغادي يكونوا في هاد الفونكسيون هادي. فهادي انا غير سميتها get message، تقدر تسميها اي سميه. فاي فونكسيون جات كيكونوا فيها داك لي بارامتر. فالبارامتر كيف قلنا اللي هو ميساج واللي هو نيم. من بعد فاش كنريكوبيريهم فغادي نصيفطهم لهاد الميساج وهاد النيم اللي عندي انا هنايا في البارون. فكنقول this بوان ميساج ايكالا ميساج، و this بوان نيم ايكالا نيم. دابا الا جيت درت هنا ليكزيكسيون، الا دخلنا مثلا الاول عندنا هو الميساج، نقولو هلو هنا الصمادي. الا كليكينا على فاليدي
from الصمادي يعني ما ريكوبيروش الميساج. ربما انا غلطت في شنو عندي هنا ميساج وهنا نيم هنا ميساج this name هنا this بوان ميساج اللي هي الميساج هادي. فربما غير في لافيشاج رانا غلط في شي حاجة. هنا ميساج وهنا نيم منعرفش علاش متافيشاش. هنايا تيب فهنا ماشي ايج راني غلط انا ماشي ايج خصني ندير ميساج فحيت هاد الانبوت اللي كندخل انا هنا فهو مرتبط بفاريابل فانا بقات عندي داك اج من الاول ربما نتا راك لاحظتيها. الا رجعنا ودرنا هلو وورد مثلا وجينا هنا الصمادي فإلا درنا فاليدي فغيعطينا هلو وورد فروم الصمادي فهو كيريكوبيري هاد لي فاريابل اللي صيفطتهم من هنا صيفطتهم بالايفنت كنريكوبيريهم كيف قلنا بالفي اون ميساج حيت انا راني ديجا عطيتو هنا السميه ميساج وهنايا كنافيشي كنعطيهم لي فاريابل اللي عندي هنا. فهذا هو يعني كيفاش نصيفط الفاريابل من الكومبوننت للبارون حيت حنا شفنا كيف صيفطنا الكومبوننت للكومبوننت دي فاريابل. دابا شفنا العكس. غنشوف ربما نشوفو واحد القضيه اللي هي السلوت فنزيدو غير السلوت وغادي نوقف. داكشي اللي بقى غنشوفوه في واحد البروجي اللي غادي نزيدوه من بعد. داك البروجي اللي غنزيدو غنحاولو اننا نشوفو فيه كلشي منهم حتى لا بي اي حيت لا بي اي غنشوفوها بوحدها في داك البروجي. فمثلا هنا داخل انا الكومبوننت فما عنديش هنا شي حق انني نزيد شي حاجه داخل الكومبوننت. تنزيد هنايا الصمادي يزهير ونزيد عاوتاني شي بي وحده اخرى حميد يزهير نزيد عاود شي بي وحده اخرى خالد يزهير. الا جيت مثلا ودرت انا اكتواليزي هنايا فما غيعطيني والو ما كاين والو. من بعد نشوف فما افيشي والو. كيف كتلاحظ واخا انا زدت هنا داخل الكومبوننت حيت داخل الكومبوننت فممنوع عليا انني نزيد شي حاجه فكلشي اللي كنزيدو كيكون داخل التومبليت. ولكن نفترضوا انني انا بغيت نافيشي هادشي اللي هنايا فإلا بغيت نافيشي داكشي كاين واحد الحاجه سميتها سلوت. فهاد السلوت هذا كيمكنك انك تافيشي المحتوى داخل كومبوننت فقط كنجي كندير هنا سلوت كنسد عاوتاني سلوت نسد السلوت هنايا. فإلا جيت درت اونطري فانت كيف كتشوف عندي الصمادي ازهير حميد ازهير خالد ازهير. فهنا دابا كنافيشي هادشي اللي داخل. فمثلا الا بغيت كل واحد فين نافيشيه ممكن انني نعطيه هذا واحد السميه مثلا توب وهذا مثلا نيم نعطيلو بوتوم مثلا وهذا ما نعطيه حتى شي سميه. فممكن انني نجي ونزيد هنا مثلا السلوت هذا نعطيه نيم مثلا اللي بغيتو يتافيشا في الطوب نعطي السميه ديالو. فماشي تما راني عاودت انا واقيلا ماشي هاديك فراني قلنا ماشي النيم هنا راني غلط كنعطي سلوت توب وهنا سلوت بوتم وهنا اللي كنريكوبيري النيم. في النيم كنعطي السميه ديال اللي عطيتها تما مثلا هذا اللي في الطوب فغنزيدو في الطوب وهادو اللي هنايا. فمثلا هذا عطيتو اللي عطيتو البوتم يكون لتحت مثلا هو هذا حميد. بالنسبه لهذا اللي ما عطيتو والو فغادي نخليوه فيد فحيت ما عطينا السميه لا والو غنخليوه هكذا. فإلا جينا دابا رجعنا فنرجعو نأكتواليزيو فغير ما عطانا حيت انا شي خطرات كيتعطل. فإلا درنا اونطري كان عندنا خالد هو التالي فدابا حميد ولا هو اللي لتحت والصمادي في الطوب وخالد في الوسط. فهذا هو الدور ديال لي سلوت. كيمكنك انك تافيشي المحتوى داخل الكومبوننت يعني ما بين طاق ديال لوفيرتور ديال الفيرميتور
وفي وسطهم كتافيشي الكونتوني في السلوت. فهذا ما كان بالنسبه لهاد 60 دقيقه في الجافا في في جي اس. فغادي نتوقف هنا وغادي نتلاقاو يعني حتى نشوفو يعني في البروجي، ندير واحد البروجي اللي غيكون سامبل ماشي شي حاجه. غادي نحاول نجمع فيه هادشي اللي شفنا مع شي حوايج اخرين اللي ما شفناهمش، بحال لي بيس، بحال الميكسين، بحال هادي شي حوايج اللي ما شفناهمش نحاولوا نجمعوهم تمايا. وغادي يكون مرتبط مع البي اش بي، ونشوفوا كيفاش نزيدو يعني في جي اس مع بي اش بي. فغنتوقف هنا ونشوفوا